السلام عليكم، واش العشرين؟ تبارك الله عليكم، بخير، مزيان، هانيين، كلشي بخير. اليوم اخوتي جبت لكم واحد الموقع زوين، موقع مغربي 100% صادق. كاين اثباتات السحب الاخوان، الحد الادنى ديال السحب الاخوان اللي هو 200 درهم. تطبيق القصد ديالي موقع زوين. ودابا غادي نخليكم، لكن قبل ما نخليكم ديروا واحد like وديروا واحد abonner اخوتي وتبعوا معايا الشرح. ودابا غادي ندوزو للفيديو خوتي اللي هو غادي يكون في المتناول ديالكم وغادي يعجبكم بزاف بزاف بزاف. OK خوتي، ودابا غادي تنتقلوا معايا للشرح. هادشي هذا اللي كتشوفوه هنايا او غادي نحطو لكم هنا خوتي، هنايا في الجنب غادي تشوفوه كامل. هانتوما خوتي دابا كيف ما كتشوفوا معايا. المهم بعد ما كتسجل في هذا الموقع هذا، نخليك الرابط ديالو في الوصف. شنو كدير؟ كتكتب الرقم ديال الهاتف ديالك في الاعلى، كدير الرقم ديال الهاتف ديالك في الاعلى، كدير في الاسفل سميتو، كدير في الاسفل mot de passe، وكتزيد mot de passe وكدير ال Gmail، فهمتي؟ وكتدخل على هذا الرابط هذا. هذا التطبيق اللي هو زوين بزاف، كيعطيك 3 دراهم يوميا هندي في ال VIP zéro. دابا انت اول ما غادي تدخل على الرابط ديالي غادي تدخل في ال VIP zéro، فهمتي؟ غادي تبقى تربح 2.5 دراهم يوميا، 2.5 دراهم. لكن اذا بغيتي تنزل، لكن اذا بغيتي تحط، يعني بغيتي تحط الفلوس، الا بغيتي تحط اخويا العزيز الفلوس، دابا نتوما كيف ما كتشوفوا انايا راه عندي في الرصيد ديالي 52 درهم ونص. دابا عندي في الرصيد ديالي هذه اليوم، يعني شنو دخلك اليوم؟ هادشي ما دخلت يلاه 2.5 دراهم. انا غادي معاهم غير بالفابور، فين ما كانت شي حاجة الفابور عزيزه علينا حنايا، ياك اخوتي؟ OK كملوا معايا، الله يعطيكم الخير. المهم دابا هادو هما الناس كيكونوا كيدخلونا من الطرف ديالي على الرابط ديالي، ما علينا. هذا موقع زوين بزاف. فانتم كيف ما كتشوفوا السياسة ديالو، هذه هي السياسة ديالو. هانتوما اخوتي كيف ما كتشوفوا VIP zéro زوين، وال VIP واحد، زوج، المهم في خمسة الانواع VIP. في الا درتي deposit، الا حطيتي فيه الفلوس راه كترجع ليك الى غاية مثلا نقولوا ممكن غادي نشوف شحال الا حطيتي بمقدار 50 درهم في سميتو، في هذه في ال VIP zéro. هاي نشوف اخوتي. مثلا حطيتي 200 و مثلا ال VIP واحد، ال VIP واحد، ال VIP واحد كتحط فيها انت داكشي اللي بغيتي عدد الفلوس، كتبقى تاخذ منها 9 دراهم يوميا، 9 دراهم يوميا اخوتي. ال maximum 270 درهم، هذه كتاخذها في الشهر، اللي هي موقع زوين اخوتي. استغلوا قبل ما يوقع فيه المشكل، استغلوا هذا الموقع هذا قبل ما يوقع فيه المشكل. التطبيق هذا، الموقع هذا راه زوين بزاف، نخليكم الرابط ديالو. غير هو ملي كتجي هنايا كتكليك على هذا الحصاد، كتضغط عليها وكدير هاد الايرادات المستلمه، فهمتي؟ هذه وحده، وكاين بزاف ديال التخربيق فيه. نتوما بغيتو عندكم محتوى وكذا، تنزل الرابط ديالكم، غادي يدخلوا الناس، غادي يستافدوا معكم، غادي يدخلوا VIP zéro، فهمتي؟ وغادي يبقاو يربحوا واحد النسبة ديال الفلوس. دابا انا عندي VIP zéro خوتي، هانتوما VIP واحد، فهمتوا؟ VIP واحد اشنو كيمكن لك تاخذ؟ ال VIP زوج، فهمتي؟ يعني يوميا كتاخذ 30 درهم. ال VIP 3، فهمتي؟ كتحط 2800 درهم، كتبقى تاخذ كل نهار كتبقى تاخذ 135 درهم لمدة سنه، لمدة عام. هذا صالح لمدة عام الاخوان. هذا موقع زوين اخوتي، وما تنساوش خوتي واحد abonner بالرجوله، تبارك الله عليكم.